تطورت تقنياتك جيداً، ولكن غرورك لن يتغير أبداً. لن أسمح لك أن تفلت بسهولة. السيطرة على خصمك هي أولى خطوات الهجوم. إن لم تكن متأكداً من قدرتك على الإطاحة بخصمك، فالقبض المبكر عليه عديم الفائدة وسيستهلك الطاقة لا غير، لذا الأفضل أن تحتفظ بتلك الطاقة وتنتظر الفرصة المناسبة. الفرصة المناسبة؟ بعد تحريره من قبضتك، سيكون دفاع الخصم في أضعف لحظاته، وتلك هي أفضل فرصة للهجوم. هذا الشاب يعلمني مهارات مركبات الرعد. النسر المزدوج، حافظ على توازنك. لا يمكن استخدام المشبك للهجوم أو حتى اختيار الفرصة المناسبة، فلدي مهارات دفاعية ممتازة. بل أعتقد بأنه دفاع آلي. الإعصار الخارق. أيها القائد، قلت الفرصة المناسبة وها قد حانت. الإعصار المزدوج.